ببساطة الدكتور الصيفي الحقيقة ورانا ازاي الوالي وضرب للوالي نفسه وللبلد كلها جرس انذار كبير بالأرقام، مش بالفتي ولا بالهبد ولا بالجعجعة. الراجل بيقول ان البلد على وشك الإفلاس. جرس انذار مهم، مصر بتفلس. عميد تجارة الاسكندرية الأسبق السيد الصيفي في الحوار الوطني بيقول بالنص كده، مش أنا اللي بقول، ان احنا في وضع سيء جدا جدا، في وضع يعني مزري.